شتي الا بغيتو طيبوا باسطو ما كانتش معلكه بحال هكايا كيف والو حيدو 12000 حبه ديال لي سوغيز غسلوهم مزيان ثم قطعوها كما تحبون. المغلى ديروا الملح غندير هذه اليوم حيت ما كايناش فاطمه كناكلها غير انا. المقلق الزيت ديال الطياب درس ديال الثومه الحبق حيدوا الورقات نخليهم من العياقه ورجلوا ديروه هنا عندكم تحرقوا الثومه بالزربه ديروا مطيشه بالبالا ديروا تحريكه شويقيق ديال الملح وشويقيق ديال البزار قفلوا عليه واحد 5 دقائق. باستا وقتها داز الوريقات بالشوم بيديكم بحال هكايا هذه لا براطه ولا لا براتينه بحال مقصوها بحال هكايا مغرف ولا الرجل ديال الميده وبداو دقروا بحال هكا. الشوك حد زيدوا ميها ديال الطياب طبايسين حطوا لداخل هنا شويه ديال التعليكه شويه العياقه اي فوالا حكيكه ديال الفرماج ديال البقر ولا ديال النعاج بحال بسم الله. مامي